بيحنش ازاي بيحنش لا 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 مفيش ابطال بيصور محدش يقدر ياخد قرار ده يعني دي لسه لسه الفرقه دي عليها مش مصري اثنين يا عم عليها وياخد قرار زي ده يلا خش الطابه هو لازم يعمل كده ايه ده بيثبت المركب مين فينا حمزه اللي هيرمي العنكر حمزه ده Thank you.